السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم شابيتر جديدة، شابيتر 4 سيستيم سونتري دون لابروكسيماسيون دو غوس. باش نوضعو النقاط فوق الحروف. انا في هاد لاشين هادي لو بوت ديالي ماشي هو انني نخدم الكور اولا نشرح بالديتاي الكور. لو بوت ديالي هو نخدم معكم لي تي دي. سيستيم سونتري، هاد الشابيتر ديال سيستيم سونتري كنهتمو فيها بربعة ديال لي بوين، 4 بوين كيتسماو les éléments de cardinaux ou là les éléments cardinaux ou là les points cardinaux اللي هما 4 صافي. حنا كنا مثلا في الديوبتر سفيريك ولا الميغوار سفيريك كنا كنخدموا بدو بوين اللي هما الفويي اوبجي لو فويي ايماج. دابا غيتزالوا عليهم جوج ديال لي بوين اخرين مهمين. هاد لي دو بوين اللي هما جداد ما عندهم حتى شي معنى فيزيائي صافي، عندهم معنى رياضي، اما المعنى فيزيائي ما كاينش. لي فويي اوبجي لي فويي ايماج عندهم معنى فيزيائي، ولكن هاد لي دو بوين اللي هما جداد ما عندهم حتى شي معنى فيزيائي. واخا بالنسبه للانواع ديال لي سيستيم كاين ديوبتريك وكاين كاتا ديوبتريك. لي ديوبتريك كيتكون فقط من لي ديوبتر، وكاتا ديوبتريك كيتكون من لي ميغوار اي لي ديوبتر. مزيان، ناخدو دابا نبداو الكرون ديس. دونك كيف ما كتشوف هنا عندنا لاكس اوبتيك، وهنا عندنا واحد لو سيستيم اوبتيك صافي. سيستيم اوبتيك كنرمز ليه بدئيا دابا في البدايه غنبداو نرمزو ليه بجوج اقواس، من بعد ما نبقاوش نديرو حتى دوك جوج اقواس، غنوليو نخدمو غير هادوك لي زيليمون كاردين. المهم عندنا واحد لو سيستيم اوبتيك ياك، عندنا مثلا واحد لو غايون انسيدون بهذا الشكل. دونك هذا هو لوبجي صافي. مثلا غادي يخرج بهذا الشكل، يخرج بهذا الشكل. دونك هذا هو ليماج ابري. داكوغ، دونك مثلا خدينا واحد لوبجي ا بي، دونك هنا يكون عندنا ا بريم بي بريم بهذا الشكل. دونك لو غرونديسمون دائما A prime B prime sur AB. هذا الغرونديسمون ترانسفيرسال اللي كنعرفو العادي. كاين عندنا الغرونديسمون اونغولير، كنخدمو بالزوايا. ناخد دو زونغل اورينتي، غناخد واحد لونغل غادا من لاكس اوبتيك لو غايون انسيدون نسميها الفا، واحد لونغل وحده اخرى غادا عاوتاني من لاكس اوبتيك لو غايون ايميرجون غنسميها الفا بريم. لو رابور ديال هذيك الفا بريم سير هاد الفا هادي كيتسمى لو غرونديسمون اونغولير. لا ريلاسيون entre le grandissement transversal et angulaire هي كناخد ان و ا بي. هنا هذا هو لانديس ان، لانديس دو ريفراكسيون ديال الميليو الاول، و ان بريم هي لانديس دو ريفراكسيون ديال الميليو الثاني. دونك ان لانديس ديال الميليو الاول ياك، ا بي فوا ان فوا ا بي فوا هاد الفا هادي. دونك ان فوا ا بي فوا الفا كتساوي ان بريم الميليو الثاني ان بريم فوا ا بريم بي بريم فوا الفا بريم. دونك كتساوي ان بريم ا بريم بي بريم فوا الفا بريم. هاد لا ريلاسيون هادي شنو يمكن لي نخرج منها؟ دونك لاحظ معايا هذا باش تعرف شنو غندير. هذا هاد ان بريم هادي غنجيبها لهنا ياك، وهاد ا بي غنديها للجهه الاخرى، وهاد الفا غنديها للجهه الاخرى. دونك اش غتولي عندنا؟ قلنا ان بريم ديال الطرف الاخر تولي عندنا ان سور ان بريم ايكال ا بي غنمشي نديها للطرف الاخر تولي عندنا ا بريم بي بريم سور ا بي، و الفا غنديها حتى هي للطرف الاخر تولي عندنا الفا بريم سور الفا.
Donc équivalent quoi? A prime B prime sur AB هو الغرونديسمون اللي كنعرفو و alpha prime sur alpha هو الغرونديسمون angulaire. اش كيساوي هادشي؟ كيساوي n sur n prime. هذه غولاسيون مهمه. لو كا بارتيكولير هو انه الا كان عندنا هذا لو سيستيم اوبتيك كان عندنا في لا ميم ميليو مثلا n كتساوي n prime n égale n prime donc n sur n prime égale à 1. هذه راه n prime n sur n prime égale à 1 donc alpha fois g égale 1. هذه في الحاله الا كان عندنا لا ميم ميليو. قضيه وهي انه هاد لا غولاسيون هذه كتبقى صالحه يعني ان ا بي فوا الفا ايكال ان بريم ا بريم بي بريم فوا الفا بريم كتبقى صالحه واخا يكون عندك ان سيستيم. كيفاش يكون عندك ان سيستيم؟ يعني ما عندكش غير سيستيم هذا، يعني مثلا عندك يكون عندك سيستيم واحد اخر مثلا عندك واحد لو سيستيم هنايا اس 1 مثلا عندك واحد لو سيستيم هنايا اس 2 عندك واحد لو سيستيم هنا اس 3 فهمتي. بيان سور هاد لو غايون غيخرج هنا غيهبط هنا يخرج هنا هنا وحنا كان دونك هنا A1 A2 et A'. هنا عندك واحد لانديس N1 ما بين هنا وهنا ما بين S1 و S2 كاين عندك واحد لانديس N1 ما بين S2 و S3 عندك واحد لانديس N2 فهمتي. وفي اخر انديس هو N صافي. يعني هنا لا غولاسيون اللي غتكون عندك شنو هي؟ لا غولاسيون اللي غادي تكون عندك بيان سور بعدا هنا لي زونغل بعدا لي زونغل غادي تكون عندك هذه هي الفا 1 وهذه غتكون عندك هي الفا 2 صافي. هنا هذه الفا 1 الفا 2 وهذه الفا بريم. دونك شنو غادي دير دابا؟ غادي دير ان ا بي فوا الفا ايكال ان 1 فوا هنا غادي تكون ا 1 بي 1 A1 B1 fois alpha 1 ياك قلنا راه باش كنزل ايكال عاوتاني N2 fois A2 B2 fois alpha 2 et finalement égale N prime ياك A prime B prime الفا بريم صافي. دونك الا كانت عندك ا كتساوي بي كتساوي سي كتساوي دي دونك ا كتساوي دي من الاخر هذه كتساوي هذه صافي ليه يعني ان ا بي الفا ايكال ان بريم ا بريم بي بريم الفا بريم ومنها كتجبد هذيك لا غولاسيون ديال ان سور ان بريم ايكال الفا اولا ايكال لو غرونديسمون ترانسفيرسال فوا لو غرونديسمون اونغولير. نهضر على لي زيليمون كاردينو. لي زيليمون كاردينو كاين عندنا لي فوايي اوبجي لي فوايي ايماج. الفوايي اوبجي الفوايي ايماج هضرت عليهم في ليكزارسيس ديال دوطخ بلون اللي بغى يشوفهم يرجع لهم شرحتهم بخلاصه وبعجاله. هضرت على لي فوايي اوبجي سكوندير ولي فوايي ايماج سكوندير مزيان. دونك هذا عاوتاني بلا ما نضيع فيه الوقت مباشره غندوز لي بلون اي بوين برينسيبو. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا لاكس اوبتيك عندنا سيستيم سونتري ياك عندنا فوايي اوبجي اف الفوايي ايماج اف بريم. قضيه مهمه عاوتاني راه ماشي بالضروره قد من هنا لهنا قبل من يعني قد من اف السيستيم سونتري الاف بريم سيستم لا كلام فارغ ماشي بحال ماشي بالضروره خصهم يكون بحال دابا اول حاجه خصنا نصاوبوا هي البلون فوكال اوبجي. دائما قلنا لو بلون فوكال اوبجي كيكون بيربونديكولير على لاكس اوبتيك اي كي باس qui passe au foyer objet. Donc كيف ما كتشوف هذا بلون فوكال اوبجي بيربونديكولار لاكس اوبتيك وكيمر من الفويي اوبجي. دونك هذا غنسميه لو بلون بي البلون فوكال بي اف او لو بي اف او البلون فوكال اوبجي. La même chose هنايا le plan focal image هو le plan perpendiculaire à l'axe optique et qui passe au foyer image. هذا هو كيتسمى le plan focal image. Le plan focal image PF. مزيان. دابا
غناخذوا واحد الغايون مثلا جاي كيمر من غايون انسيدون كيمر من هذا الفوايي اوبجي صافي. ملي كيكون عندنا لو غايون انسيدون كيمر من الفوايي اوبجي دونك كيفاش غيخرج؟ غيخرج باراليل لاكس اوبتيك. اذا كيف ما كتشوف ها واحد لو غايون انسيدون كيمر من الفوايي اوبجي دونك غيخرج لو غايون ايميرجون يعني الشعاع المنبثق غيكون موازي لاكس اوبتيك. مزيان غناخذوا دابا واحد الغايون واحد اخر ياك، ولكن كان المره العكس غناخذ واحد لو غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك. دونك عاوتاني الا كان عندنا واحد لو غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك غايون انسيدون الشعاع الوارد متوازي مع المحور البصري. لو غايون ايميرجون كي غيكون غيخرج كيتقاطع مع الفوايي ايماج. قاعده عاوتاني كيف ما قلنا غايون انسيدون باراليل لاكس اوبتيك غادي يخرج لو غايون ايميرجون غيكون كيمر من الفوايي ايماج. دابا السؤال المطروح شنو هو؟ شنو كيطرا وسط هذا السيستيم؟ شنو كيطرا وسط السيستيم؟ الكواليس او ما وراء الكواليس اش كيطرا هنا؟ صافي هادشي واقعي في عنده معنى فيزيائي، اما هادشي اللي هنا الوسط ماتيماتيكمون صافي. واخا اول حاجه بكل سهوله وبساطه كان نمدد هذا لهاد الجهه ياك، دونك سمحوا لنا على هذا غنمدد هاد لو غايون ايميرجون وغنمدد هاد لو غايون انسيدون وغنحصل على هاد لو بوين هادي ياك. عاوتاني غنمدد عاوتاني هاد لو غايون انسيدون وغنمدد هاد لو غايون ايميرجون وغنحصل على هاد لو بوين هادي. راه المهم هادشي راه غير سميتو صافي غير تقريبي وصافي. دابا حصلت على دو بوين هذا واحد فاش غيعاونوني هادي. دونك هاد البوين الاولى شنو هي؟ هي لو بوين d'intersection entre le rayon incident qui passe le foyer objet et sa rayon émergent. Ou le point الثانية هي le point d'intersection entre le rayon émergent qui passe le foyer image et sa rayon incident. Et sa rayon incident. هاد لي دو بوين هادو فاش غيعاونوني باش نصاوب لي بلون فوكال او لا لي بلون برينسيبال. صافي هاد لي دو بوين هما اللي غيعاونوني باش نصاوب لي بلون برينسيبال. دونك الا بغيت نصاوب لو بلون برينسيبال اوبجي شنو هو؟ هو واحد لو بلون perpendiculaire à l'axe optique et qui passe à le point de l'intersection entre le rayon incident qui passe le foyer objet et sa rayon émergent اللي هي هادي. يعني هاد لو بوين هادي اذا هاد لو بوين هادي غندوز منها واحد لو بلون اللي غيكون متعامد مع لاكس اوبتيك. هاد لو بوين هادي غندوز منها واحد لو بلون غيكون متعامد مع لاكس اوبتيك. هاد لو بلون هذا كيتسمى بلون برينسيبال اوبجي. دابا لو بلون برينسيبال ايماج شنو هو؟ هو عاوتاني لو بلون perpendiculaire à l'axe optique et qui passe au point d'intersection entre le rayon émergent qui passe le foyer image et sa rayon incident اللي هي هادي. دونك هذا هو لو رايون او هذا هو لو بلون اللي كيكون متعامل مع لاكس اوبتيك وكيمر من هذا لو بوين هذا. وهذا لو بلون هذا كيتسمى بلون برينسيبال ايماج. بلون برينسيبال ايماج هذيك اللي بالحمر ما كتبانش الفوق. هذا كيتسمى بلون برينسيبال اوبجي كاين الشعل الفوق. وهذا بلون برينسيبال ايماج صافي نحيهم من الفوق. غير هو راه حيت الشكل ما رسمتوش مضبوط راه خصهم يجيو الوسط. هاد الجوج هادو هاد لي دو بلون كيجيو الوسط ديال هاد لو سيستيم سونتر فهمتي. غير الشكل درناه غير مخربق داكشي علاش. المهم هذا هو المبدا هو هذا. دونك هاد لو بوين هادي d'intersection entre le point او لا لو بوين d'intersection entre le plan principal objet مع لاكس اوبتيك اللي هي هادي كتسمى غنسميوها اش كتسمى لو بوين principal objet. و لو بوين d'intersection entre هاد لو بلون برينسيبال ايماج مع لاكس اوبتيك هي هادي غنسميها اش بريم. وهاد اش بريم كتسمى لو بوين برينسيبال ايماج. دونك ولاو عندنا 4 بوين كيتسموا لي بوين او لي زيليمون كاردينو. يعني في ليكزيرسيس دائما يعطيك واحد لو سيستيم كيكون معرف
باش les éléments de les éléments cardinaux ديالو اللي هما f f' et h h'. مزيان. واحد القضيه عاوتاني وهي انه هاد لي دو بلون هادو اللي هما البلون برينسيبال اوبجي البلون برينسيبال ايماج سون كونجوغي ياك. وشنو اخر؟ et le grandissement entre ces deux plans égal à 1. هذا شنو معنيته؟ شنو معنيه ديال انه هاد لي دو بلون هادو لو غرونديسمون بيناتهم كيساوي واحد اي سون كونجوغي؟ مثلا الا خدينا واحد لوبجي ا بي غادي هنا ياك، خدينا واحد لوبجي ا بي ليماج ديالو فين غنلقاو هنا النيت. هادي واقيلا ما كانتش باينه، هادي راه بي اف اي بلون فوكال ايماج، واقيلا ما كانتش باينه ما نعرف. المهم كمل. شنو كنت قلت؟ بانه الا كانت عندنا واحد لوبجي ا بي هنايا سيتيي سور البلون برينسيبال اوبجي، ليماج ديالو غادي تكون في لو بلون برينسيبال ايماج ا بريم بي بريم، بحيث انهم غيكون عندهم لا ميم طاي اي لا ميم سونس. داكشي اللي تنقولوا بان لو غرونديسمون ما بيناتهم، لو غرونديسمون ما بين هاد لو بلون هادو لي بلون برينسيبaux ا بريم بي بريم سور ا بي ايغال ا 1. هادي راه مهمه صافي. وملي كتسمع لو بلون اونتي برينسيبال، بلون اونتي برينسيبال يعني الغرونديسمون ديالو كيساوي موان 1 خلاصه. لو بلون اونتي برينسيبال الغرونديسمون ديالو كيكون هو موان 1، و لي بلون برينسيبال لو غرونديسمون ما بيناتهم كيكون كيساوي 1. هادشي. عاوتاني لا ديستونس اللي كاينه ما بين اش اش بريم كتسمى لانترستيس، يعني الفارق اولا الفاصل ولا هذا هو. ملي تسمع لانترستيس يعني ملي في ليكزيرسيس تسمع هذه الكلمه ديال لانترستيس ايكال مثلا 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر ولا هذا، عرف بان اش اش بريم كتساوي هذاك شحال قال لك من سنتيمتر صافي. عاوتاني لا ديستونس اش اف، هاد لا ديستونس اش اف لا ديستونس الجبريك اش اف شنو هي؟ كتسمى لا ديستونس فوكال اوبجي اف ميسك صافي. و اش اف اش بريم اف بريم لا ديستونس الجبريك هادي اش بريم اف بريم كتسمى لا ديستونس فوكال ايماج اف بريم. دونك ملي نكونوا خدامين في سيستيم سونطري ما يبقاش بالك مع بان لا ديستونس فوكال اوبجي هي اف ا ولا شي حاجه ولا اس اف ولا لا. دابا ما بقيناش في ديوبتر سفيريك ولا ميرو. سيستيم سونطري حاجه اخرى. لا ديستونس فوكال اوبجي هي اش اف، لا ديستونس فوكال ايماج هي اش بريم اف بريم. دابا لا ريلاسيون ما بين لا ديستونس لا ريلاسيون ما بين لي ديستونس فوكال اوبجي ديستونس فوكال ايماج et les indices. Il y a f sur f prime égale f prime sur f. F prime sur f est égal n prime égale moins n prime sur n. Voilà. هذه مهمة. هذه كتسمى la relation de Lagrange. Et la vergence c'est هي v هي كتبقى هادشي واقيلا بحال نيت f prime sur n prime ولا n prime sur f prime égale moins n sur f. ما تنساش بان راه f prime راه هي h prime f prime و f هي hf صافي. لا فيرجونس الا كان بوزيتيف دونك لو سيستيم est convergent. Voilà. La vergence الا كان بوزيتيف دونك لو سيستيم راه convergent. وإلا كان لا فيرجونس نيجاتيف، إلا كان عندنا لا فيرجونس نيجاتيف دونك لو سيستيم راه ديفيرجون. ما في راه كاين ديمونستراسيون ولكن الفيديو. دونك دابا غنشوفوا بلون اي بوين نون. كاع دوك لي ريلاسيون اللي درنا قبيله راه كاين ديمونستراسيون ديالهم، ولكن حنا دابا حنا في الريزومي ماشي في ليكسبليكاسيون ديال الكور. دونك واخا دونك كيف ما كتشوف هنا عندنا لاكس اوبتيك. دابا ما كاين لا داك السيستيم سونطري لا والو، كنخدموا بهاد لي زيليمون كاردينو اف اف بريم اش اش بريم صافي. هذا لو بلون فوكال اوبجي، لو بلون برينسيبال اوبجي، لو بلون برينسيبال ايماج. داكوغ. فهاد لو بلون برينسيبال اوبجي غناخد واحد لوبجي ا، هاد لو بوين صافي. On considère un point A du plan focal objet.
وغناخدو واحد لو غايون ا اي. كي داير هاد لو غايون ا اي هو هادي هي لو بوين ا اي. كيفاش داير؟ باراليل لاكس اوبتيك، متوازي مع لاكس مزيان. ايميرج سولون اي بريم اف بريم، يعني غادي ينبثق، يعني هذا غيمشي وغينبثق هنا ديال اي بريم اف بريم، هادي هي اف بريم ياك. دونك مزيان. دابا شنو غندير؟ غناخد واحد لو غايون واحد اخر انسيدون صافي. كيفاش غيكون؟ واحد لو غايون انسيدون غيكون باراليل ا لو غايون اي بريم اف بريم. غناخد واحد لو غايون غيكون جاينا من لوبجي ا ياك، غناخد واحد لو غايون جايني من لوبجي ا وغيكون باراليل لهاد الغايون ايميرجون اي بريم اف بريم. دونك كيف ما كتشوف ها هو واحد لو غايون كيفاش داير، بعدا خارج من لوبجي ا صافي، و باراليل لو غايون ايميرجون ديال الغايون الاول، يعني هادو راه سون باراليل متوازيين، خلي المهم تقريبا راه متوازيين. يعني عندنا واحد لو غايون انسيدون ا ال باراليل ا لو غايون اي بريم اف بريم، وهاد اي بريم اف بريم هو لو غايون ايميرجون ديال لو غايون انسيدون ا. مزيان مزيان. غنحصلوا على هاد لو بوين هادي، هاد لو بوين هادي صافي. هاد لو بوين هادي كتسمى لو بوين نودال ان، لو بوين نودال ان كتسمى لو بوين نودال اوبجي. داكوغ. واخا نكملوا التراجيكتوار ديال هاد الغايون. هاد الغايون غيضرب هنا، غيسقط على هاد، غيسقط هنا. شنو غيوقع ليه؟ يعني غيسقط على هاد لو بلون برينسيبال اوبجي. شنو غيطرى ليه؟ دائما غيكمل هكايا ياك، وغيخرج عاوتاني بهاد الشكل ياك. غيخرج باراليل مع هذا عاوتاني، وملي غندير عاوتاني هاتي نقادو شويه هاك، غيخرج باراليل معاه صافي. ملي غنجيو نديرو ليه عاوتاني البرولونجمون ماتيريال غنحصلو على هاد لو بوين هادي بالخضر، غنحصل على هاد لو بوين هادي. هاد لو بوين هادي هي ان بريم، و ان بريم هي لو بوين نودال ايماج. دونك لو بلون اللي غيكون بيربونديكولير على لاكس اوبتيك في هاد لو بوين ان كيتسمى لو بلون نودال اوبجي، و لو بلون اللي غيكون عاوتاني بيربونديكولير على لاكس اوبتيك في لو بوين ان بريم غيتسمى لو بلون نودال ايماج صافي. دابا خصنا نهضروا على لي ديستونس الجبريك. اول حاجه اف اش، فين هي اف اش؟ هي لا ديستونس الجبريك اف اش. مالها؟ كتساوي لا ديستونس الجبريك ان بريم اف بريم. فوالا هاد اف ان او لا اف اش، هاد لا ديستونس اف اش كتساوي ان بريم اف بريم. هادي وحده. الثانيه هي اش ان. اش ان فين هي اش ان؟ هادي اش ان كتساوي اش بريم ان بريم. اش ان كتساوي اش بريم ان بريم. بحال شي حاجه اخرى. دونك اش ان كتساوي اش بريم ان بريم، و اف اش كتساوي ان بريم اف بريم. مزيان. هادشي فاش غينفعني؟ غينفعني باش نمشي نجبد اف ان. اف ان كتساوي، غندير العلاقه الشر، يعني غندخل اش مره واحده غتولي عندنا اف اش زائد اش ان. مزيان. اف اش راه هي و اش ان راه هي بجوج معا، غنعوضهم. اف اش هي ان بريم اف بريم، و اش ان هي اش بريم ان بريم. راه هما الهي داكشي حطيناهم هما الاولين.
ياك ايكال غنقلب هذا غيولي عندنا ان بريم اف بريم ايكال موان ان بريم اش بريم. مزيان. دابا غنمشيو نشوفو الدياغرام. عندك ان بريم اف بريم فين هي؟ ها ان بريم ها اف بريم، يعني هذه هي لا ديستونس اللي راني نهضر عليها. ان بريم اف بريم، هاد ان بريم اف بريم غنقص منها ان بريم اش بريم. ان بريم اف بريم غنقص منها اف بريم اش بريم. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا اش بريم اف بريم. يعني ان اف ان كتساوي اش بريم اف بريم. وشنو هي اش بريم اف بريم؟ عاد قلنا قبيله هي لا ديستونس فوكال ايماج. دونك هادي خصنا نطروها هنا مهمه. نفس الطريقه غادي دير باش ما نتعطلوش. نفس الطريقه غادي دير غتلقى بان اف بريم ان بريم العكس. ملي كيكون هنا البريم هنا غتحيد البريم عاوتاني غتكون هي اش اف. صافي من هنا غتستنتج هذه بنفس الطريقه غتوصل لهذه اللي هي لا ديستونس فوكال اوبجي. صافي. لا لاحظتي هنا اف ان بلا بريم ياك كتساوي اش بريم اف بريم، وهنا عندك اف بريم ان بريم كتساوي اش اف بلا بريم. صافي. يعني ملي كدير هنا البريمات كتحيدهم هنا ملي كيكون بريمات، اولا ملي كيكون هنا البريمات كتحيدهم من هنايا، وهنا ملي كيكون عندك دوك البريمات كتحيد من هنا. هذه خلاصه باش تبقى عاقل على العلاقات. دابا غنشوفوا عاوتاني علاقه واحده. الا لاحظتي هنا في هذا الشكل هذا ان بريم ال، هنا نديرو ال بريم. اذا شنو هو هذا الشكل؟ متوازي الاضلاع ياك. دونك ان بريم ال بريم باراليل. دونك قلنا ان بريم ال بريم باراليلوغرام. دونك كوا؟ دونك الا كان عندنا متوازي الاضلاع بهذا الشكل هذا مثلا ا بي سي دي، هذا شنو معناه؟ معناه ان ا بي كتساوي دي سي. ا بي كتساوي دي سي اي ا دي كتساوي بي سي. صافي. ا دي هذا ا دي كتساوي بي سي. دابا حنا غنخدمو بهادي، عندنا ا بي كتساوي دي سي. دابا بلاصه هاد الحروف هادو غنديرو هادوك الحروف اللي عندنا في لهيه. عندنا هنا ان بريم، وعندك هنا ال بريم. يعني ان بريم كتساوي ال بريم ياك. ان بريم ايكال ال بريم. و ال بريم شنو هي؟ هي اش بريم. هادشي يكفي. وقلنا هاد اش بريم كتسمى لانتورسيت، كيتسمى لانترسيس. هادشي اللي كاين. دونك pour le plan et point nodaux h prime كتساوي n prime. h prime l'interstice كتساوي n prime. صافي هادشي اللي كاين. ملي بغينا نقولو عاوتاني كتساوي e صافي ليبيساتور السمك. صافي حيت هاد لا ديستونس هادي نقدرو نسميوها ليبيساتور، اولا حتى هادي نيت من هنا ل او. واحد الغومارك اللي هي مهمه كان خصني نقولها قبل، وهي انه ملي كيكون عندنا ديوبتر سفيريك بوغ لو ديوبتر سفيريك، الا بغينا مثلا نمثلو عليه هذوك لي بلون برينسيپو فوكالي، لي بلون برينسيپو اوبجي ايماج، الا بغينا نطبقوا عليه داك لي بوين برينسيپو اوبجي ايماج كيكونوا سون كونفوندي. يعني اش et اش بريم بور لو ديوبتر سفيريك كيكونوا وحده فوق الاخرى. صافي كيكونوا وحده فوق الاخرى وكيكونوا قرابين بزاف لو سومي. يعني لو بوين دانترسيكسيون اونتر لو ديوبتر سفيريك اي لاكس برينسيبال، يعني ديفيرون اس، ولكن كيكونوا قرابين ليها بزاف. بعض المرات في لي زيكزيرسيس تيقول لك راهم كيكونوا كونفوندي بثلاثه بهم، هذه وهذه وهذه، ولكن بصفه عامه
هادو كيكونوا كونفوندي ولكن كيكونوا قرابين للاس. هادشي اللي كاين. مثلا كيكون عندنا هذا هو الديوكسفيك، كيكونوا مثلا هادوما اش بريم، هنا بريم اش بريم و اس كتكون هنا، يعني كيكونوا قرابين لبعضياتهم بزاف. المهم هذا غير الشكل التقريبي وصافي. هادشي اللي كاين.